اختي اميره العازمي اليوم هي في وظيفة ممكن ما تعودنا ان نشوف منها بالبيت، ما تعودنا ان تكون بنيه كويتيه في هالوظيفه، واللي هو متنبئ جوي طيران. وظيفة جديدة، وظيفة انا اليوم وايد متحمس اني اكون وياكم في هالوظيفه وادش في تفاصيلها. اختي اميره، اول شيء صباح الله بالخير. صباح النور، اهلا فيك. انا اليوم وظيفة الفن او اللي هو متنبئ جوي طيران. ايوه متنبئ جوي طيران. شنو هذه الوظيفة وشنو هذا؟ هي طبعا مو تخصص، هو مكان عمل، ولكن في مثلا اللي يتخصص ارصاد جوية واللي يتخصص يعني اكثر من شيء. نعم. ابي افهم اكثر، انا موظف جديد ابي اعرف، علميني. طبعا متنبئ جوي الطيران يعمل في مراقبة التنبؤات الجوية، وهي تقع تحت مظلة الأرصاد الجوية. Okay. متنبئ جوي الطيران يعمل كمتنبئ جوي لحالات الطقس المتعلقة بالطائرات، يعني نقدم خدمات للطائرات فقط لخدمة قطاع الطيران. لا سمح الله الجو في هواء، الجو في غالبية الأحيان تكون في طبقات الجو العليا. Okay. يعني إذا طقس الطيران، إذا متنبئ جوي متعلق بطقس الطيران. الحين اذا بنتكلم عن انت قلتي بالطبقات العليا. صحيح. كم قدم فوق 20,000؟ هل يختلف عن 30؟ هل يختلف عن 10؟ هل يختلف عن الارض؟ ابي اعرف تفاصيل هذه المعلومات. متنبئ جوي الطيران طبعا مسؤول عن المجال الجوي الكويتي، احنا في قسم التنبؤات الملاحيه مسؤولين عن المجال الجوي الكويتي. Okay. مسؤولين عن كل الظواهر التي تحدث داخل المجال الجوي الكويتي على كل الارتفاعات، قد تصل ارتفاعات 65,000 قدم. وعلى عندنا ارتفاعات منخفضة بعد. ايضا على على ال runway ايضا، احنا مسؤولين عن ال runway ايضا. في حالات نسمي عندنا احدى الخدمات اللي يقدمها نسميها بال landing forecast، تنبؤ الهبوط، فهي على ال runway. وايضا عندنا خدمة نقدمها وهي ال take off data، وهي تنبؤ الاقلاع. فاحنا نبتدئ من ال sea، احنا نسميه ال mean sea level على مستوى سطح البحر up to نصل الى ممكن في خرائط الطقس اللي تصلنا من لندن. طبعا احنا ضمن الاقليم اللي ياخذ خرائط الطقس القاسي من WAFS لندن، وهي مراكز اقليمية لتنبؤات الطيران. ما شاء الله. تصل الارتفاعات ل 65,000 قدم. فمن ال sea level لغاية 65,000 قدم، كل الظواهر اللي تحدث في هذه الطبقات احنا كمتنبئين جويين طيران مسؤولين عن تنويه وتنبيه الطائرات لاي حاله طارئة او خطره على جسم الطائرة. ما شاء الله. نصدر تحذيرات جوية، ايضا نقوم باصدار نشرات تتعلق بحاله الطقس في المطار، هذا موضوع اخر. في المطار نصدر توقع لمدة 30 ساعة حاله الجو 30 ساعة حالة الطقس في مطار دولة الكويت. فبالتالي الطائرات مثلا على سبيل المثال المغادرة من لندن ولا من الصين ولا whatever من أي مكان بعيد. Okay. تقطع مسافة تأخذ 16 ساعة، فلا بد أنه يقرأ النشرة اللي نقوم نحن بإصدارها، تسمى TAF. نشرة تنبؤ المطار. هذا الطيار اللي هو قبل المغادرة من مطار المغادرة يقرأ النشرة، يعرف الوقت الوصول، هل وقت الوصول راح تكون عندي مشاكل أو ظواهر جوية قد تستدعي اني اخذ divert الى مطار اخر. Okay. او ممكن تسبب لي delay، فعلى اساسه يقوم الطيار بالتخطيط في رحلته، استهلاك الوقود قبل الاقلاع. شال الهواء وضغط الهواء. تخاف من ال turbulence؟ شنو هذا ال turbulence؟ المطبات الهوائية تخاف منها؟ اي والله انا شوفي في شغله انا كنت وايد اخاف من العواصف الرعديه تخاف منها؟ شلون ما اخاف؟ هذه ممنوع اصلا انك يدخل فيها الطيار، احنا من يقوم باطلاعه على المكان، في الاحداثيات. العاصفة الرعديه ابتداء من ال base، طبعا العاصفة الرعديه من احدى اخطر الظواهر الجوية على الطيران، تصنف من اخطر. بس يقولون جسم الطيارة مضاد لهال لا، العاصفة الرعديه من اخطر الظواهر الجوية التي لا يجب على الطيار حتى الاقتراب من الظاهرة، من العاصفة الرعديه. ال zone الاحمر. ال zone حوالي لازم يبتعد عنها حوالي 20 ميل. Okay. من جميع النواحي. من جميع النواحي على هذا ملزم الطيارين، في قوانين تلزمهم بالابتعاد عن اي عاصفة رعديه بحوالي 20 ميل. زين قاعد اشوف حبك للعمل وما شاء الله لا اله الا الله، قاعد تدرجين بالكلام، شلون حبيتي هذه الوظيفة؟ هو في الحقيقة انا تتوافق مع تخصصي، انا خريجة جامعه الكويت، تخصص هندسي engineering physics، remote sensing، وهو تخصص يعنى بتحليل صور اقمار صناعية واشارات الرادار. ما شاء الله. والمتنبئ جوي الطيران في الحقيقة هو عمل شوية صعب. ويحتاج دقه عالية، في مسؤولية عالية، انت مسؤول عن ارواح بشر وممتلكات، لكن في نفس الوقت هو ممتع. ليش؟ لان كل يوم عندك انت weather، كل يوم عندك طقس مختلف، كل يوم عندنا نشرات مختلفة، فما في رتابه، ما في روتين في العمل. بوجهه نظرك اليوم انا كموظف جديد جاي وياكم، شنو الصفات اللي لازم اكون انا احملها عشان اكون متنبئ جوي او متنبئ ارصاد جوية؟ اهم شيء لازم يكون عنده شغف للوظيفة. وعنده حب للارصاد الجوية وحب للطيران، ولازم يكون عنده ثقة بنفسه. يعني احنا المتنبئ الجوي اللي عنده تردد هذا ما ينفع في الوظيفة، لان المتنبئ الجوي لازم يكون واثق من نفسه وهادئ ويتعامل مع الضغوطات العالية، لان المتنبئ الجوي يصدر قرارات قد تكون هي السبب في فتح او غلق المجال الجوي الكويتي. فعليه لازم يكون عنده عليه مسؤوليات كبيرة، فلازم يكون شخص واثق من نفسه وقادر على ان يتخذ قرارات في الوقت المناسب وما يتردد، وقادر ايضا يكون متفاعل مع زملاء المتنبئين، لان المتنبئ الجوي ما يعمل لوحده، يعمل مع group من المتنبئين الجويين. فلازم يكون عنده صفة انه سهل التواصل ومتفاعل مع زملائه، ويستشير ويستشار ويأخذ بالرأي الآخر، وفي النهاية لازم يطلع القرار في الوقت المناسب. زين، اليوم أنا كوظيفة هل أنا معتمد فقط على الشاشات ولا لازم في أشياء ثانية أعتمد عليها؟ أو يعني بس على البرامج اللي موجودة تكفي بأنها تغطي الأشياء اللي أنا بيها ولا في أشياء ثانية؟ هو لازم يكون طبعا الدراسة الاساسية قبل لا يتوظف يكون عنده basics قوي في الفيزياء والرياضيات وعلوم الارصاد الجوية. انا ادبي طبيعي لازم يكون قوي جدا في الفيزياء والرياضيات وعلم الارصاد الجوية، هذا اساسي. ومن ثم احنا كل اغلب عملنا يعتمد على الشاشات وعلى قراءة عوامل الطقس، وبالتالي نقوم بتحليلها. طبعا هذه يعني دقيقة جدا ها؟ من كل العالم. طبعا اكيد في نسبه خطا، يعني في نسبه error، لكن المتنبئ اللي عنده experience، مثلا على سبيل المثال اللي امامنا هذا هو نموذج تنبؤ عددي يتنبأ بالطقس بشكل مستقبلي. المتنبئ الجوي الخبير مع الخبرة يقرا هالاشياء، يعرف نسبه الخطا حتى في الموديل. يعني مثلا لو الموديل معطيه ان اليوم سرعة الرياح 20، هو by experience يعرف انه راح يزود عليها 10 knot، راح يزيد 10 كيلو متر في الساعة. فمع الخبرة يصبح المتنبئ الجوي هو اللي يدقق على الأجهزة. يا رمضان يا رحمة جاتنا من ربنا وحده تعالى، فرحتنا تكبر بهلالك انبان وتلالة، ما في بجمالك لا يمكن أصلا استحالة عاد. هل ترى قادمون إليك، قادمون نمسح دموع عينيك، لترى بابتهاج الجمال الوهاج والنفوس الصالحة. ها هي ها هي. شلون يتم التواصل مع الطيار وشلون تتم هذه العملية كاملة لسلامة جميع من يعني اللي طبعا بالطيارة والملاحه الجوي. اي في الحقيقة احنا كمتنبئين جويين طيران ما لنا اي contact مباشر مع الكابتن. حلو. مع ال cockpit ما لنا اي علاقة يعني او التواصل مباشر مع الطيارين. Okay. لكن كل خدماتنا تصل للطيارين عن طريق وصله بيانات. تابعه لوحده، نسميها وحده ال ATIS، وحده خدمات. يقراها بالطياره. نعم، ترسل له ككود اول باول. اول باول، فور يعني ارساله، فور ما يكتبها المتنبئ ترسل على طول، تظهر في قمره القياده. Okay، وهو طاير. طبعا في الجو. احنا عندنا ايضا بالاضافة الى انه يقراها، اضافه عندنا شيء اسمه ال VOLMET. ال VOLMET هو اذاعة صوتية. يقرا وموجودة في قمره القيادة طبعا، ويسمعها الطيار، وتكون لخدمة الطائرات وهي في الجو. ما شاء الله. تزود الطيار بجميع المعلومات. طبعا الطيران اللي احنا خاص فينا ولا اي احد؟ كل الطيران العابر، حتى العابر على الاجواء الكويتية. طبعا احنا مسؤولين عنها على فكرة. واحنا معبر. طبعا. نعم. احنا معبر جوي كثيف. انا قاعد اشوف ساعات في الملاحة الجوية او البرامج، اشوف ان احنا كل الخليج يطلع يعني تقريبا. مثل ما قلت لك متنبئ الجو الطيران ايضا مسؤول حتى عن الطائرات العابره في مجالنا الجوي. ممتاز. يعني هم ايضا يقومون باستقبال الخدمات اللي نقدمها. يمكن في ناس ما تعرف ترى، يعني طلبه ما انت كنت تعرفين ايام الجامعة ولا ايام الثانوية، ما كنت واعي على المكان. صحيح. وانا شخص ما ادري ان في مكان كذي هنا بالكويت والله العظيم، فابي اعرف منك. بالنسبة للمتنبئين الجويين، احنا عندنا بصراحة نقص او عجز ما في نسبه الكويتيين في الكويتيين. نعم، ما عندنا في نقص بالكويتيين. نعم، يعني يعدون على الاصابع يمكن 2 أو 3 العاملين. نعم، واحنا نحتاج يعني فوق ال 25. لا يعني احنا ندره الندرة من المتنبئين الجويين، خصوصا في ال aviation، وانت عارف. الله يوفقكم. والتنبؤات الجوية للطيران هي من اهم الاقسام في قطاع الطيران، او عفوا في قطاع الملاحة الجوية في الطيران المدني. اليوم ابي موقف صار وياك ما تنسينه، او شيء تفتخرين فيه، او شيء مثلا ضيق خلقك في يوم من الايام، بعيد الشر ان شاء الله. ابي اعرف، هل مرة عطيتي نصيحة لطياره وتفادوا عاصفة ممكن كانت تؤدي الارواح يعني خطر، تخليهم في خطر؟ اعطيني، ابي موقف يعني صدق تحسين بفخر فيه. والمواقف اللي تواجهنا في تنبؤات الطيران وايد، بس ابي لكن من المواقف اللي انا وزملائي، طبعا لان احنا نعمل ك group، المتنبئ الجوي ما يعمل بشكل فردي. Okay. اللي دائما وكل ما تكرر نفس الموضوع تكون ردة فعلنا نفس ردة الفعل، يعني حتى ما نتعلم من الموضوع، لانه يكون في شوية ربكه بسبب حركة الطيران. هو يكون في انخفاض الرؤية الافقية بسبب الضباب. لما تنخفض الرؤية الافقية الى ما دون ال 350 يغلق المجال الجوي الكويتي. 350 اي متر افقيا. يغلق المجال الجوي الكويتي، فتصبح الربكه في برج المراقبة وربكه في حركة الملاحة طبيعي، فتكثر علينا الاسئلة والاتصالات متى تتحسن الرؤية، لان بناء على قرار المتنبئ الجوي راح يكون عوده الملاحة، حركة الملاحة الجوية، فهني يصير tension. فبس لله الحمد دائما كانت قراراتنا في الغالب كانت سليمة وصحيحه، وكان تنبؤنا صحيح وتحسنت الرؤية وتمت عوده الحركة الملاحة الجوية. فخورة بهذه الوظيفة؟ طبعا. وبما انك انت فخورة، لو يرد فيك الزمن ترجعين لنفس الوظيفة ولا لا؟ لا طبعا. لا طبعا ارجع. ترجعين؟ اي طبيعي. خلاص. اي تمام. اي يعني اليوم وظيفتي انا اخترتها صح. صحيح. اي شكرا اختي اميره، انا وايد استمتعت وياك اليوم، شكرا ان سلطنا الضوء، شكرا وفخور جدا ان بنات ديرتي في هالوظيفه الحساسة، فعسى الله يوفقك ويعني يكثر من امثالك، واحنا سعيدين اليوم صراحة. الله يعطيك العافية وانا اشكرك. شكرا. شكرا.